بناتك ويحبوك، بلا انترنت جاو الخطابة، واش من الورد ما فيش الشوق، واش من الورد ما فيش الشوق. العروسة فرحانة وشابة، العرسان جاو حبوا يناسبوك، اللحم الحلو الشطاطح والشربة، والآلي في الفيسبوك، والآلي في الفيسبوك. Viva l'Algérie. كل ما نسمعها يتشوك لحمي، ارفد يديك معانا ودعي، وقول ان شاء الله يحفظها ربي. اسمعني ماجي، شنو هذا؟ يا وختي يا وختي، ما تكوني على بالك هذا الشيء كامل يا منها يا جوج في العقل. هاي دليلة، دليلة وين راكي؟ غادي قدامك يا يما. هاي شكون نعمل فيك هذا الشيء انت قول لي؟ البالون، البالون، روحي دفينا حال البالون هذا. البالون؟ لا لا لا، داك شي واحد عطالك طريحة. لا، صحاب stade، les supporters غير يخرجوا من الماتش رابحين ولا خاسرين يكسروا كلش. حبوا يوخدوني في الحوينته، l'agence نتاعي ما كاش منها، ma boîte دارت معاهم. واش نقول لك، واش نحكي لك، الطايح كثر من النايض، وكان ما سلكهمش الناس. بالعقل، اقعد اقعد، دوك راح نجيب لك la pâte pharmacie. يا يما يا يما يا يما قريب توقف، روحي يا يما راني رايحة. هاي تحاماو، لو كان ما تحاماوش. هاي هامليك هامليك دليلة، هامليك هامليك دليلة، هامليك هامليك، بعد بعد دليلة، بعد هامليك هامليك. شكون؟ صحاب السطاد هامليك. ما كان والو، ما تخافيش. هاتي يا اختي، تخاولي عديها. روحي عدي ليماك وجيبي لي. ما صرالي والو، تشوفي في الراجل، ما جيبي لي الماء، روحي جيبي لي القطن والالكول. غاولي واش صرالك بابا؟ ما تخافش، روح روح هاتك هاتك هاتك. واش كاين سيد احمد؟ والو سيد، اليوم قريب مت، على بالك صدموا عليا، صدموا عليا. ربي يبارك، ربي يبارك وهاد الجان، ربي يطول في عمره. ما تقلقش ما تقلقش، صدموا لي la pharmacie، قريب كسروها لي كاع. حتى لهم خده، حتى لهم خده. ما تخافش ما تخافش ما تخافش، راك فوق الطابله مليحة، باش ما كاش ما عندك كسر ولا يبان، فهمتي؟ ربي يبارك. وهذا اللي يسلكني، هذا fort هذا الولد هذا. بصح كيف يسلكك هذا وباين عليه مسكين شابع خباط؟ هذا ال champion هذا، واش بيكم؟ هذا gladiateur، هذا guerrier هذا. دوها ماج هادوما ماشي supporters، كنت كاع داير هكذا. بابا شكون هذا؟ ما تخافيش ما تخافيش، ما كاين والو، pas de panique. روح روح روح، هذا السيد سلكني من الموت. لازم perfusion tout de suite، روح جيبي لي tensiomètre باش نقيسو la tension. هادي ثاني عندك على بالك، هو اللي راهم ضرر بزاف. يا ربي ما تخافش وليدي، دوك تداويك، دوك تداويك بنتي امل. اسمع، باقي راحت la tonalité. خلاص اسمع، هاي بنتي طبيبه وانا pharmacien. ايه سامية وشنو هذا؟ هبط من السباط تحت في داري. 1 2 3. Bien والله غير bien، لاباس. لا لا، حبطت له الحمى. ان شاء الله ان شاء الله. دوك تشوف بهاد التشكال راح نديرها لك تبرا ان شاء الله. ليلة ليلة وكيف ندير، قولي لي شندير انا من غيرك، ما نسيت ندير وغيرك ما نحب انا. ليلة ليلة وكيف ندير، خمس عليك كي تهبلي شتي. ايه بصحتك يا المعلمة، نسيت supporter برا، انت اللي جايبه خبر. اما يعاودوا في الماتش. هذا وين تقولي لي حميده. 1 2 3 viva l'Algérie. فين صوتي يا اخي؟ 1 2 3 viva l'Algérie. رشيده قالت لي حميده ما يعاودوا في الماتش. نحيدك خرجة جديدة هذه انتيا، مالف تشوفي الماتش تشوفي اليسا وننسي عجرم. لا زقايم من بافر. كتنقصوا نحسكم شوية ماشي خير، الراجل مريض انتم راكم دايرين حاله. شكون هذا؟ هذا ال supporteur اللي كنتي تحوسي عليه. كنت في الستاد مالا sûr شفت الماتش تاع الزوج. ال combattants اللي راهم مزرك قدامك كيما لا باطل. على بالك لو كان غير جيت في بلاصتك يضربوني يزرقوني. حاصلوا نشوف الماتش في ال stade live ماشي كيما هنا في التلفزيون. ودرك ما تسكتيناش. قول لي كيفاش جيت؟ كيفاش جا؟ واش دخلك؟ جا في طيارة، جا في هليكوبتر. الراجل مريض، انا قلت كاش ما نديرو له حاجة نقوموا به باش. اكثر خيرك عمو، انا نريح شوية هكذا ونروح. لا لا يا وليدي ما تروحش حتى تبرى ان شاء الله. ماشي هذه هي التكه اللي كان لازم نضربها، دوكا ça risque يقعد 3 ايام هكذا. واش ديري؟ والله غنحبسك. لا لا ما تهضرش هكذا يا وليدي. علاه تهضر؟ ها طبيبه وعلى بالها واش دير. واش من طبيبه بابا؟ سيد مdéformé كامل تقول طبيب. يا وليدي ما تقلقش روحك، هاو قال لك باباها طبيبه. ايه طبيبه، وكيما عوجاتك ان شاء الله باذن الله ترجع ان شاء الله. دوكا كل واحد فيكم يراي كيما يحب. normal normal يتعوج يولي. دوك تشوف بهاد التكه تبرا ان شاء الله يا وليدي، ان شاء الله ما تقلقش. لا لا bien. غير خير يا ربي، يا خف نتايا واش كاين؟ غير خير. صوني علاش ما تصونيش؟ سيدي احمد. سيدي احمد واش كاين؟ غير خير. ما كاين والو، ما كاين والو. البنات برك تهلوا شوية مع الماتش، هذا ما كان. الماتش bon، واش بالماتش؟ يا ودي واش راح يجيب لنا هذا البالون يا سيدي احمد؟ واش راح يجيب لنا؟ انا دارت مع les supporters يا سي، غير ربي قريب قتلت واحد كان يطيحوا في يدي نكرازي الطراس نتاعهم. يسمح لك غير الخير دليله، ما تقلقيش روحك، كتعرفي الهول تاع البلاد. سي عمر. نعم. يسقسي عليك الخير. يسلمك. ايا بسلامه. سلامه بسلامه بسلامه. خليك منهم سبيطار على راحهم. هيا راحوا لدارنا. هيا انا اللي جبتك معايا اللي جاي، خليني منهم امشي. واحد الدبزه. ما انت هي دبزه. امشي امشي امشي. قول لي كيفاش راك تحس في روحك دوك شوية خير من اللي من قبيلة؟ سير صرا لي حاجة ما اكثر. ما يصرى لك والو ان شاء الله. شكون هذا تاني؟ واحد ما يقدرش يريح دقيقة tranquille في دارو. حبس هذه ما تكون غير دليله ولات ما تفتحش. علي بوليس جارنا يكون يسمع الزكا. بوليس حوشتوني فمي حبيتو تشكو بيا والله غنباصيكم. هذا جارنا البوليسي وش بيك؟ سيد احمد. سيد احمد غير الخير، سمعت واحد يتنضرب هنا عندك. هذه sûr سكينة نوضتها معك شي وحده من البنات. يسقسي عليك الخير سامية، خويا عليك تعرف اللي عندها البنات همها للمهمات، الله يكون في عوني. بسلامه بسلامه بسلامه. هيا امشي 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 امشي، روحي روحي من هنا روحي. هيا هيا يلا صافي. هيا الشح هكذا باش ما تزيدش تلعب بالبالون. شفت وين وصلك البالون؟ شفت يا يما يا يما على وليدي. واش وليتينا سكينة من الصباح وانتي تميتري في الدار كي الموسوسه. على بالك بلي درنا جريمة. واش من جريمة؟ sûr كش ما صرا في الدار وما قلتوليش. اما انت هذا اللي قاعد هنا عبالك بلي كون يشكي بينا سيفيني على بابا وامال. ما كاش منها c'est vrai. يا اخي حميده على بالك وليتي l'inspecteur عليه mais بلا l'uniforme. لا غير هي علي. علاش سخنتي الماء شوية هكذا؟ علاش؟ انا قلت لك سخني شوية باش نمسد رجليا، انت سخنتيهم يشويو حتى يتسلخوا. ها كي الدجاجة شوف. لا غير صح عليلو شينت وليت كل دجاجه، كش تاكل؟ راني ناكل. روح شوفي شوفي الباب شوفي. قلت لي اخر مرة شفتك فيها انه بدك تحاكيني على جنب، مثلا سام في قنبلة عم تنفجر. ورفدي التليفون. شاكي ça vient. جوزي مرحبا بك. Ça va؟ Ça va الحمد لله. قاعدي جوزي. غير الخير حميده، سحقيتيني؟ لا لا سميه اختي سحقيت عليه. راني هنا. غير الخير. لا لا غير الخير خويا علي. خويا علي سحقيتك على واحد العفسة في القانون، على بالي غير انت اللي تعرف لها بزاف. ولا غير راكي طحتي في الادريسه صحيحه. جوية خويا علي. راكم على التلفزيون كلي ما هو صاري والو، ما سمعتوا والو. لا غير الخير، واش صرا؟ لحظة انا والله ما دخلت راسي، البنات ما ولا مع الماتش، بنات ساكنة مع الماتش عادي ما كاش منها، هما همهم الاول والاخر كيفاش باش ما يبوروش. علاش هاد القرف هذا؟ وعلاش على حاجة صايرة في دار سيد احمد؟ بركي ما تقريتي هذا اذا صح. خلينا نشوفوا الفيلم. خليك، انا والله ماني حابسه حتى نفريها اليوم، حتى نفريها. تفريها؟ نقص التلفزيون، نقص له. نقص نقص. دوكا هذا ما يروحش علينا، نهار كامل نقابل التلفزيون à fond. يا سي محمد ما نقدرش نشوفوا التلفزيون على سي الدار. خلاص رشيد خلاه. Ça va تحس روحك ملاح؟ لو نهار الزواج وش ما ولاش. ما تقلقش، تبرا ان شاء الله تبرا. ماتش fort ها؟ شحال مضاربينهم؟ عباك بين تاع حبه قليله تاع حاجة كبيرة في خرشه صغيرة بدال. جيبي لي الماء. روحي جيبي له الماء، روحي جيبي له، روحي. 3 ايام ولات la mâchoire، ولات la mâchoire. تسمى اليوم نسهل. ماشي affaire مو بنادم يزيد نهار يومين. اي اي اي. Perfusion. Oh non, il fallait pas me. اي اي. زغت شوية فمك. ما فهمتش كيفاش. شوفي انت كيفاش. كنتي وما تقولي لنا نجيو نباركو لكم، حليتو cabinet في الدار. يا اختي والله ما سمعنا. سامية. هاني. يا دليل نحوس عليك. هاني هنا. الباب وتخلينا برا هكذاك. يا سادة نعرفو. شكون هذا؟ نعرفو هذا السيد، نعرفو هذا. هذا من جماعة ال supporters. ايه، هو وصحابو خرجوا من السطاد كيما هابل، كسروا كلش. ما كاش. وحبوا يكسروا لي البوتيك. انا ماشي، انا ماشي. وضربوني. سيد احمد، واه سيد احمد. واش كاين؟ سيد احمد. واش صار؟ درتوا لي ستاد في داري ولا واش؟ يا سيد احمد، هاد السيد مع صحابو خرجوا من السطاد وكسروا كلش وضربوني. ما كاش منها، ماشي انا. هو. قال لك ماشي انا. هو كيفاش هذا ماشي هو؟ انا يقول لك هو. كيفاش واحد كبير تقول له لا لا؟ والله ما يكتاب. هيا c'est police، انت الحبس. شوف، واحد ما يدنا، شوف اللي يدنا يمسني ندير حاجة في روحي. انا قلت لكم بالكم كاع، بالكم كاع كاع، بالكم كاع. شوف عندنا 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 عندنا. شوف اسمع. ماما هي تعال. يا سيد احمد، وعلاه خليتوه راه؟ وعلاه؟ هاي. توخدت عليه. لو كان ما شديتونيش، لو كان ما شديت، انا كنت راح نطرطق له الرقبة ديالو ولا درت. دليلة جيبي لي كاس ماء. هو كاش ما دار في روحه. جيبي له، جيبي له، صح. جيبوا له كاس ماء يا ناس، صح نتغاشى. جيبوا له يا ناس، اشعلوا الضوء، علاش طفيتوا الضوء يا ناس؟ هاي جيبوا لي كاس ماء. هاي صح صح صح. هكذاك هكذاك. هاي. 3 ايام، 3 ايام وحنا متهليين فيه. ديرها فالو زين سعدك، سعب الحالة غير بشوية، زين سعدك راه يسعد لك من ربي صبحة وعشية. انشر في الواقع بلا مساسك، ناض الريح غلب الدنيا، تخلطت بين البكا وضحايك، زين سعدك تصفى النية.